حياكم الله وارحبوا في حفل مخلين السروج، وانا سعدي يثري الترحيب في حفل سعدي. الليلة الشعر بحر عاتي موجه يموج، لكننا ما يطول الموج تظهرني يدي. أبقاكم الله يا رجال الفعل ما هي بالهروج، هذا الكلام اللي تقول الناس قبلي وبعدي. خلوها أنت كفو لكن حاسب للدخول وللخروج، احسب حسابك للنهاية قبل ما انك تبتدي. خلوها يا محمد اللي خالفتكم عن ضعاينكم خروج، حاول تسنع وضعها قدام تسري وتغادي. والله ما نشرع على الايام لو تصير عوج، ما ظنتي تجهل مقام سهيل يا نجم الجدي. خلوها يا الله عساها تتجه بيا تفج من الفجوج، حنا على فقدانها من عندنا نذبح فدي. خلوها اليوم ما ندري بين النجم بيات البروج، لكن المهم يسير، لكن المهم الساري بنوره يشوف ويقتدي. خلوها ربيتها واليوم كملت المجاهب والخروج، لا وخسر الطيب يا الفايض وجهدي وجهدي. كثرت يا ابو تركي على راسك ما لفت الدروج، والذيب محد يرحمه والليل ليل سرمدي. يمكن تذكر قصة الصحافة وأيام العلوج، يمكن تذكر قصة الصحافة وأيام العلوج، حتى تفرق يومك الأبيض ويوم الأسود. خلوها يمكن نضحي في سرية فوج لأجل يعيش فوجا، هذا يضحى لأجل هذا والحساب مسددي.